عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 1119، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وندخل في المبدأ السادس من مبادئ الشريعة الإسلامية، هو الرحمة وحق الحياة وحصانة النفس البريئة. يعني طول شوية، لكن هو نقول إن هو الرحمة، لأن الرحمة بتشمل حق الحياة وتشمل حصانة النفس البريئة من القتل ظلما. أول حاجة هنتعرض لها في هذه الحلقة 1119 من هذا الباب السادس، اللي هو التناقض الكبير بين يعني هذا المبدأ السادس اللي هو الرحمة وحق الحياة، وبين دين السلب الأرضي، خاصة الوهابي اللي هو مشهور بسفك الدماء والقتل، القتل المسالمين وقتل غيره وغيره إلى آخره. ابن عبد الوهاب لما جه عمل اتفاقية مع ابن سعود سنة 1745، وقال له الدم الدم، الهدم الهدم، يعني الناس دي كلها كفرة، خش وحاربهم وضم بلادهم إلى آخره. وبهذا تكونت الدولة السعودية الأولى، حتى قضى عليها محمد علي سنة 1818. لكن ظلت الفكرة أو ظلت الأيديولوجية سارية، لأن هي طبعا قائمة على أساس أحاديث موجودة قبل كده، وعلى أساس أن يعني دين السنة كان موجود قبل كده. فأعيد يعني أعيد تأسيسها بعد تدميرها سنة 1818، وبين سقطت بسبب يعني نزاعات داخلية كالتي تحدث الآن. وبعدين اضطر بقى اللي هو عبد الرحمن الفيصل، اللي هو كان آخر حاكم للدولة السعودية، اضطر ان هو بعد هزيمته امام عبد العزيز اللي هو كان صاحب الإحساء، اضطر ان هو يروح تركيا، يروح الكويت. وبعدين ابنه عبد العزيز ابن عبد الرحمن الفيصل جه رجع تاني وأقام الدولة السعودية الثالثة الراهنة من 1901 لغاية لما أعطاها اسمه سنة 1932، وبعد اسمها الدولة السعودية أو المملكة العربية السعودية. وجاء يعني حين من الدهر بقى بعد لما ظهر فيها البترول، عقد تحالف بين عبد العزيز آل سعود وبين أمريكا. أمريكا عايزة النفط وهو عايز الحماية، فيعني ضمنت أمريكا حمايته، وهو مش عايز طبعا الدولة بتاعته تسقط كما سقطت الدولة السعودية قبل كده مرتين. فابتدى يوثق علاقته بمصر، ويبعت لمصر ابنه فيصل، وابنه مش عارف ايه، ابن سعود ابن عبد العزيز، ويبتدي يعمل جمعيات تدعو للوهابية، ويحول الجمعية الشرعية إلى جمعية سلفية سنية وهابية، ويعمل جمعية أنصار السنة، ويعمل جماعة الشبان المسلمين. واختير واحد من الشبان المسلمين، ولد ذكي جدا اسمه الأستاذ حسن البنا، واتعملت له يعني منظمة سياسية دعوية اللي هي منظمة الإخوان المسلمين، واللي هم توسعوا بين الشباب الساقط، وانضم لهم ناس كتير من الضباط اللي هم بعد كده عملوا الثورة إلى آخره، وتحالفوا مع الثورة. وبعدين عبد الناصر اصطدم بيهم، وبعدين إلى آخره، قصة كبيرة قوي. لكن بعد لما يعني راح عبد الناصر جه السادات، والسادات أعاد الإخوان المسلمين وتحالف مع السعودية وتحالف مع أمريكا، وأصبح الإخوان المسلمين في الصورة، وفي الآخر هم الذين قتلوا السادات. وخلال بقى المدة ديت كلها أصبح الدين المصري الأرضي مش التصوف السني كما كان، ولكن الوهابية، وهم حتى الآن المصرون بهذا. وجماعة الإخوان المسلمين هم الذين نشروا الوهابية تحت أسماء متعددة، يعني السلفية وغيره وغيره وغيره. وهم الذين اللي هم الإخوان
المسلمين المصريين هم الذين يعني حاولوا الكلام الأصولي الصعب بتاع محمد بن عبد الوهاب والمدرسة بتاعته والجماعة بتوع إلى كلام بقى يعني سهل كده وميسر يعني، ونشروه أكثر بياضا. وعملوا يعني تعاونوا مع السعودية قبل طبعا ما يتخانقوا مع بعض سياسيا. تعاونوا معهم بقى في نشر يعني نشر الوهابية على أنها الإسلام في الغرب، وخصوصا بقى في عهد الملك فيصل. ما الذي نتج عن هذا؟ طبعا السياسة لا تدخل في شيء إلا أفسدته. أمريكا كانت في الوقت ده كانت ضد الاتحاد السوفيتي وتتخانق معاه، والحرب الباردة، ودي موضوع أفغانستان وإقامة حكم شيوعي في أفغانستان. فعايزين هم يحاربوا الجماعة السوفيت في أفغانستان ويستنفذوا قوتهم. فابتدى على طول شغلوا بقى المجاهدين، ودخلت أفغانستان في حروب مدمرة حتى الآن. مش بس كده بقى، بعد كده طبعا طلعت القاعدة، بعد كده طلعت مئات الأشكال من الإخوان المسلمين، من عباءتهم كل التنظيمات المتطرفة، من أول التكفير والهجرة وناجون من النار والراكبون في الأتوبيس وكل الكلام العكس، كل واحد يطلع حاجة اسمه. وبعدين بعد كده جبهة النصرة والقاعدة وداعش، ولسه ياما هتيجي. ده كله طبق الشريعة الوهابية بالقتل وسفك الدماء، وهم عندهم الحاجات جاهزة. يعني اللي موجود في كتب الفقه زمان والذي يدرسه الأزهر الشريف جدا جدا ده موجود. يعني الموضوع كله بس انت تطبق هذا. يعني إذا كانوا يتكلموا عن حور العين والواحدة اللي هي 70 والواحد اللي هو المؤاخذة ذكر بتاعه زي جبل أحد، كل الكلام الهلس اللي موجود في كتب التراث واللي بيدرس في الأزهر وفي غير الأزهر ده موجود. يعني هو مش محتاجين إلى يعني اختراع أيديولوجي، هو كل اللي هم يعوزوه أن تنفذ هذه الأيديولوجية، ويقول لك ده هي الشريعة. ودي هي الشريعة الشيطانية المطبقة، طبقت عمليا في عهد أبي بكر الزنديق، وطبقت عمليا فيما بعد لغاية عهد أبي بكر البغدادي اللي هو بتاع آيسيس أو بتاع داعش. ما الذي دفع الثمن؟ الذي دفع الثمن هو الإسلام. لأن هم لغاية دلوقتي هم بيقول لك احنا دول الإخوان المسلمين ولا دي شريعة الإسلامية. والغرب طبعا مبسوط قوي من كده. يعني لا يزال في الغرب الروح الصليبي، فهو في نظره ان ده الاسلام. وده انتوا بتقولوا ده الاسلام، اوكي، يو ار ذا اسلامست، انتوا الاسلاميين. وحتى الناس بقى اللي هم الهبل والسطحيين اللي هم موجودين بين المحمديين، سواء كانوا علمانيين او كانوا شيوعيين او كانوا كذا او كانوا كذا، يقول لك دول اسلاميين. لما جينا احنا نقف قصادهم، لا احنا مش اسلاميين، يبقى احنا كفر. دول هم بقى الاسلاميين. اما احنا اللي ندعو للاسلام الحقيقي الذي هجر من ايام ابي بكر الزنديق، يقول لك طب انتوا كم واحد؟ يا عمي الحق لا يقاس بعدد اتباعه. يعني وان تطع اكثر من في الارض يضلوك عن سبيل الله. الحق هو فيه، هو مش في كم واحد بيقولوه. يعني إذا كنت تريد أن تتعرف على الحق، تعرف على القول إذا كان حقا أو كان باطلا. لكن هو المهم إن دي القضية. وإحنا هنا يعني أنا هنا في أمريكا يعني من سنة 77 في الأزهر لغاية لما سبت مصر يعني 2001، ونحن ضد كل هذا التشويه للإسلام، ودفعنا الثمن اضطهادا وسجنا. وجينا هنا قلنا بقى خلاص ده احنا هنا جينا في امريكا والناس هتسقف لنا، خصوصا بقى ان هم بيعانوا بقى من التفجيرات والارهاب. وانا جيت امريكا بعد سبتمبر 11، يعني بعد 11 من سبتمبر، وقعدت اتكلم واروح واجي، وحتى عملت هيرنج في الكونجرس، ولا حد
اهتم بيا على الإطلاق. ليه؟ لأن أصل هي السياسة منافع، أنا مش حواليها منفعة، وأنا ما يصحش ولا يعني لا يمكن أكون تابع لحد، لأن أنا راجل أيديولوجي وماسك مع القرآن، ولا أبيع وأشتري بديني على الإطلاق. هم بقى عندهم السياسة يعني منطقة رمادية كبير، والمصلحة أهم حاجة. غير كده بقى يعني مؤاخذة، هو التعاون مع السعودية بالنسبة له أهم حاجة، هو بيكسب منها كتير. والدولة السعودية الكور بتاعها أو الثروة بتاعتها أو الاحتياطي بتاعها موجود في أمريكا. إما الذهب موجود في بوكس نورفت اللي هو يعني الحصن اللي فيه الذهب الأمريكي، أو الاستثمارات السعودية داخل أمريكا آلاف الملايين. فدي مصلحتهم، وهي مصلحتهم. غير كده بقى الناس المتعصبين، ولا ينجو أحد من هذا في الغرب، انه يقول لك والله يعني انتوا عايزين تقتلوا انفسكم، خلاص اوكي اديهم، بيع لهم السلاح يا عم يقتلوا نفسهم. او مش هو ده الاسلام اللي انتوا بتقولوا ده بقى من ايام الحروب الصليبيه وكراهيه اسم الاسلام، فخلاص هو انتوا كده ده كده الاسلام، اوكي حلو قوي. اما اللي بيقولوا احمد صبحي وبيطلع الاسلام هو حقوق الانسان والدوله الاسلاميه دوله علمانيه، لا ده يعني بيحسن صوره الاسلام، سيبوكم منه. فالمقصد احبتي ان الوهابيه هي التي شوهت اسم الاسلام في الغرب وفي العالم كله، وهي التي اعاقت التحول الديمقراطي في بلاد اللي بيسموهم المحمديين. يعني التحول الديمقراطي نجح في اوروبا الشرقيه بعد ان سقط الاتحاد السوفيتي، وتحولت بدرجه او باخرى الى الديمقراطيه. التحول الديمقراطي لا يزال بطيئا في الدول القديمه بتاعت الاتحاد السوفيتي، اللي هي فين؟ اللي هي في اواسط اسيا. ليه؟ لان كانت دول اسلاميه او دول قبل كده تبع الخلافه، وفيها التراث. البخاري جاي من اوزبكستان، ومسلم جاي مش عارف من سمرقند، يعني البلاد ديت هي اساس الهم اللي ايه اللي عمل السنه فيما بعد. فبالتالي بقى اللي موجودين فيها لغايه دلوقتي مش قادرين يتحولوا ديمقراطيا. فالناس التراديشنالست اللي هم الجماعه التراثيين، اللي هم ينتمون الى يعني الى العصور الوسطى في الدين والثقافه، وهم في موقع السلطه، هم الذين يقفون ضد التحول الديمقراطي. نحن ندعو للتحول الديمقراطي السلمي، وندعو الى الاصلاح السلمي، وامامنا جبل من التحدي. ويعني من خلال يعني موضوع المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، نحن نوضح بقى هي الشريعة الإسلامية إيه هي الحقيقية من القرآن. وهذه يعني ما نقوله هنا هو السبيل إلى الإصلاح والتوعية. وأول حلقة من المبدأ السادس، الرحمة وحق الحياة وحصانة النفس البريئة، هو الذي يوضح الفارق بين الشريعة الإسلامية التي تدعو إلى الرحمة وحق الحياة وحصانة النفس البريئة ضد ما أشاعه الوهابيون. أهلا وسهلا بكم عم بتفرجوا على صوت القرآن في قناة القرآن، موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.